السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم يا شباب بالقناة. اليوم هو آخر يوم لل beta ال Ghost Recon. حألعب شوي، شوف ال game gameplay تبعيته، وإن شاء الله يعجبكم اللعبة. وهي أول شي هلا عم بلش بال game. طبعا أنا ما لعبتها اليومين اللي قبل اللي فاتوا، شغلت شوي، وإن شاء الله هلا بحاول ألعب، شو بقدر ألعب بلعب عشان نلحق قبل ما تسكر البيتا. طيب subtitle نخليه small، ال subtitle background speaker name. طب okay نروح next. كله تمام. ال brightness انا شفت ال game هو فيها شوية dark، او لا خليها 50%، خليها على 50%، النص حاليا. طيب نسوي next. طيب regular advance extreme، خلينا على ال regular. نحن يا شباب لعبنا على قدنا، ما كل هالقد يعني. خلينا نشوف اول شي ال game كيف. هلا هي لعبة حلوة حسب ال review اللي طلعت، ان شاء الله تعجبكم. يعني بالاخير ما حدا بيقرر عندكم، انتم قرار عندكم، بتشوفوا ال gameplay. وبنصحكم تجربوا الالعاب قبل ما تشتروها، لو في beta alpha free trial. طيب هلا سهم لفوق بيطلع الدرون تبعيته. And local enemies, locate enemy after unlocking them. Vision Google. طيب 72%. هو شكله ال loading تبعه. يلا بسم الله، خلينا نجرب نشوف ال game. طبعا يا شباب لا تنسوا الاشتراك وال like ودعم القناة، وطبعا حطوا comments لو عندكم اي شيء، اي استفسارات على اي لعبة. Welcome to Auroa, the incubator of World 2.0. My name's Jay Skell and we've been expecting you. You've been invited here to innovate, to invent, and to create. But we're also asking you to do the most important thing with your lives that you can do. Here, away from the rest of the world, we will build the tools to lead the planet into the future. A completely sustainable economy, a blossoming environment, safe homes, security for your family, and a community where innovation is celebrated. The generations that come after us may forget all about us, but they will thrive because of the work we do here. Thank you for joining Skell Tech and Auroa. Together, we are building tomorrow. Okay شكلنا رجعوا لورا. هي بشكل عام نحكي عن ال community اللي حنعيش فيها، بشكل advanced، يعني فيها شغلات حلوة و security وامن وامان مستتب. بس the USSA has Operation Greenstone. هل هذا أنا؟ Okay customize، هون بتختار ال appearance تبعيتك، شو بدك اياه. الوش، خلينا نشوف دانيال. هذا شكله. طبعا ما حطول عليكم، رح احط اي شيء يعني بيطلع معنا، بس يكون يعني كمان مرتب. عيونه خضر ولا yellow، dark green، blue. يلا ماشي حالنا. ال hair شعر طويل، اللحية. هذه ماشي حالها. نشوف شو في خيارات ثانية. شكله من القدمة. لا لا هذه هذه. What is this hair color؟ brown حلو، وال dark، في عنا ال red، نجرب ال red نشوف. ها scars، وشكله محارب كتير بقى، لازم يكون في scars كتيرة. خلينا على none، ما بدنا نقهرمه كتير. okay start with this appearance. What's going on? اوه يا الانفجار. شكله راسه لتحت. اوه اصحابه راحوا. الوعى. سلامات. God damn it. God damn it. قوم قوم انت قدها، قوم قوم لا تخشى شيء. يلا حلو هذا حماية، خذ المسدس ما بتعرف شو بصير معك. ايوه في فشك، في طلق، جاهز. Ghost Recon Breakpoint Tom Clancy. هلا شوفوا الجثث. Heal injury بال L1. ايوه طيب خلصنا ال healing. الطيارة راحت. خويانه راحوا. يلا نبلش بالاكشن. Was anyone even in there? If there was, they ain't anymore. That's messed up, man. طب انا ال melee ما بعرف كيف اسويه بعد، بس خليني اشوف. قرب، هذا شكله بده يكون. نجرب ال grab على هذا ولا كمان ال melee؟ اديله knock out. طيب لا لا اترك اترك. طب في اسلحتهم وينها؟ ما في أسلحة. okay هذا صندوق أسلحة هون. أيوة شيل يا مدير. طيب كيف بدي السلاح؟ لا لا خلي خلي. شباب انا اخذت السلاح الثاني ولا شو؟ Shit. My soldiers. هاي الطائرة الثانية. طيب ال R1 مع الاشياء اللي بدنا ناخذها. هذا شو هذا؟ syringe ثاني bandage. طيب نحن الاثنين عنا شغالين. خلي ال order نفسه. هون في اشي، هذا شو؟ check. عادي. خالص. Nowhere to go. Follow the smoke columns. طيب السلاح وينه؟ وين نروح؟ ايوه بنحتاج ال ammo. تعال هات شوية ammo، كان loot شوي من هون. جيب جيب جيب. اوه في ضوء هون، ايش هذا؟ هي مشكلة بالإضاءة يعني ولا شو؟ برا بفرجيك انه الصبح، بس تطلع لبرا عتمة. طيب ما علينا، بس بدنا نبدل السلاح. نفوت على البيت نلوت هون. ايوه frag. صوت عالم عم يحكوا، وينهم؟ اوه ليك. شكلهم حيجوا لهون. انزل انزل يا مدير. لا شكله بنفوت من جوا. طب نروح ناخد نقتلهم، ناخد سلاحهم. لا من هون، من هون صح. ايوه صاحبنا تعب. Who are these guys? سلاح سلاح يا شباب، بدنا سلاح. okay درع حلو. اوه في باب من هون. نطلع نهجم. والله هذا معه سلاح رشاش. رشاشك يا. اوه اوه في حد، في حد. نقتلن ولا نمشي؟ هدات انا ما عندي يا شباب، هدات بس اعطوني سلاح. والله نظف المنطقة كلها بس. Investigate the crash site. طيب الحق من المكان. هذا معنا ولا ضدنا؟ This is Weaver. Come in. Over. This is Weaver. Come in. Over. شكله معنا. Ugats. Contact. Contact. الله هذا انا، هذا انا اللي عملت. لا مش انا والله. شكلهم معانا وبدهم ضدنا. Check fire! ما عطوني سلاح بس بالمسدس. Walker. Shall we, Weaver? اوه والله يا الخيانة، الخيانة. هذا حضر، حضر كل شيء. Walker, what the hell are you doing? ايش بدي اسوي دحين؟ والله هدول ليفلاتهم عالية شكلها. بس 4. طيب. Okay. Enemy level, equip, open, gear. بعد بدنا الفرد ما بمشي حاله، بدنا سلاحين وبدنا الخوذة مع ال vest. الخوذة ما ضرورية قبعة، بس بدنا ال drone operator light vest. طيب منين بدنا نجيب لكم اياهم هدول يا اساتذة؟ بدنا نروح نلوت. Okay ما ضروري نشتبك الحين. في اشي هون، في هون، في هون. نستفيد منه، نستفيد منه. هذا والله جاي على بالي فوت خرطهم كلهم، بس الصبر، الصبر مفتاح الفرج يا شباب. خلينا نشوف شو بدهم هنيك. Wait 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 wait، في صوت، في صوت، في صوت. ايوه واحد، اثنين. Okay بس اثنين. هدول level هم عادي يعني مش هال. طيب راح اضربه، اسمه هداك عم يدخن. ليش ما عم يقوص؟ يا الله روح لي ال momentum. Fall back, fall back, fall back. لا لا في شي خطأ حصل، أنا ما كان لازم أهجم على الثاني والله. ممكن لازم أخذ سلاح أو شي. طيب خلينا نشوف ال restart. كان لازم أقرأ، أنا استعجلت. طيب danger area level 150 اللي هن كانوا هناك. ورانا، بس نحن بدنا نروح. شوفهم ليكم، هذا واحد، ايوه، والثاني. Take down enemy. شوي شوي. هلا انا عندي كاتم صوت بس ما حروح ضرباتي عليه طلعات. خليني نضربه بالسكين. اديله. ايوه. Okay okay طيب. طب ليش قبل شوي ما زبطت؟ يلا شوف هون في اثنين تانيات. 1 2. اوه لا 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 لا. طب كيف برمي قنبلة؟ وهذا level 3. ما عم يمشي ويا الضرب يا الضرب. اوه هذاك كله من هذاك اللي شافنا يا زلمه. يلا يلا يلا، اللعبه بلش فيها اكشن. الاكشن موجود وال reload موجود. طيب لعبتوها يا شباب انتوا اللعبة ولا ما لعبتوها؟ خبرونا بال comments تحت. اوه بدي ارجع اعيد من هون. اخ بس يعطونا سلاح مثل خلق العالم، هذا السلاح ما عم ينفع معانا. فرد بدي شي رشهم رش. طيب sneaky sneaky شوي شوي بعدين نضربه بالسكين. ما في survivor، لا ما تخاف، ما في حدا. ولا كلمة ولا كلمة. طيب بدنا سلاح يا ريال، بدنا سلاح. انت اعطيني سلاحك، كيف باخذ منه سلاحه هذا؟ ولا ترفع سلاحك ولا تجرب. السلاح السلاح كيف يا شباب؟ السلاح السلاح كيف بدنا ناخذه؟ مش هذا بعده عم يتحرك؟ طيب هن الشباب هون، واحد اثنين، وكان في عالم على يسارهم. What is this? Healing drone. في معانا ال Cloak and run. طيب إذا بدي بدل سلاح من هون شكله ال loadout. طيب الاثنين هدول موجودين هون. كان في هون على اليسار عالم. ليكو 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 ليكو. واحد. واحد. أخي ما أعرف كيف أروح لهم اللون بس. الثاني. هون كان في واحد. شوف في واحد هون. ايوه على spot. طب هلا هدول بنقدر ننزلهم واحد واحد ولا شو السالفة؟ Keep searching. طب نحن حنطلع منها. أوه واحد بعد، حط على spot. هذا شكله القائد تبعهم. صح صح يا صح. نطلع من ورا الصخرة. Should be away from here. اوه في صندوق. يلا سلاح رشاش RPG اطير ابوهم. هذا بيطلع علي ولا لا؟ حيضل هيك هاد؟ قوم اتحرك يا اخي قوم. بدنا نشوف الصندوق. طيب كيف نستعمل ال sniper؟ ال sniper يا شباب، ال sniper، اعطونا sniper خلينا نطقهم headshots. Shoulder 1. Okay شكلك تقدر تساوي اكثر من shoulder. Check. Mayday, Mayday. This is Ghost Lead. Does anyone read? هذا اسمه 5 by 5, Ghost Lead. Who is this? A friend. I got the radio from a ghost. This ghost still breathing? Ghost Lead, you can chase the white rabbit. Or run with the Red Queen. Give me a sit rep. That can wait. Your man's getting medical treatment. Follow the trail behind the ancient ruins. Your destination is in the mountains between two waterfalls. Understood. Ghost Lead out. Okay. بعدهم الشباب وراه. نحن للحين ما عرفنا كيف بدنا نطلع ال sniper. ايش بدنا نسوي؟ reach the. طيب وينه؟ اوه في سيارة. اوه شكله في عالم. Okay ميتورات دبابات يعني بس. لا لا لا. ثلاثة أربعة خمسة. عندهم meeting الشباب مجتمعين. ما اقدر اخذ موتور وامشي فيه. اوه طيب هي بدها تركيز، الشغلة فيها صوت. ناخذ الموتور وناخذ لهم. Wait wait what is this؟ والله السيارة الجبلية مع رشاش فوق، والله نستفيد منها هي، بس خلينا خفيف خفيف هلا ولا الموتور حيطيحنا. ما ادري هي نقدر نسوقها. Passenger. لا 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 مش passenger. تصبحوا على خير يا شباب. Objective complete. والله منيح اللي شفناهم وبشنا، كنا رحنا فيها دبلكة. Wait wait هون في أحد؟ لا لا شكله ما في أحد. أنا حطولي على ال map لون أحمر، بس الموتور شكله هاد. والله ال sensitivity عالي في ال vehicles، السيارات بدها تظبيط. او خلينا نمشي حالنا فيها. شكله من الطريق الجبلي هو هيك. طيب بعيد ال checkpoint ولا شو القصة؟ نحن طريقنا صح ولا عم نمشي غلط؟ انزل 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 من الجبل. انت عارف تسوق دباب، انت شغلك بس ضرب وقتل. 1 كيلومتر. والله شكلي بفوت. روح روح يا مدير، روح روح. انزل جرب السيارة. ليش ما بدنا ال passenger يا شباب، بدنا drive. ايوه. اوه يا الصوت. أوه. اوه بدنا نطلع لفوق، نطلع لفوق، ليش لا؟ الطريق من هون. Exit exit يا شباب، exit exit. ايوه enter the cave. ما بدهم هليكوبتر، ما بدهم الهليكوبتر. Use natural resources to craft many different items. طيب Stop right there! Who are you? I was invited. Who the hell are you? Another one. You can always turn around and go back down the mountain. Things are a little tense, you know? لا حبيبي، نحن ما جينا هون Watch how you handle that weapon. We don't allow shooting in Erewhon. And what's Erewhon? The cave. So we call it. Get in. Let's go. شوف شو في عندكم. طيب what's next؟ تعال تعال هو يا ابو الشباب، يا ابو الشباب. اوه هذا واحد. ايوه الحين صرنا بالاونلاين. What is this place? What is this place? انزل بتعرف يعني، انزل. اللون تبعات يا. Welcome back. Good to see you. أهلا وسهلا، أهلا. Me too. Good to see you. والله ال graphics حلوة You يعني. boys all right or what? We're the only two left in our chalk. No radio, no drones. Between the two of us, we got 2 rifles and 8 mags. Locals بس. got water here. And some supplies. اه والله Can you عطشان. believe this place, man? تسلم ايدك. Damn. My mind's blown. Yep. And they're friendly, more or less, but they're still keeping us on a short leash. You boys know what took out our birds? No clue. But there are definitely hostiles out there. Tangled with some troops out there who are calling themselves wolves. You know who we're dealing with? Now you're dealing with me. You the one in charge here? Who's asking? My call sign's Nomad. I'm the officer in charge of this operation. By operation, I assume you mean the massively wild screw-up. Hey, old man. You playing nice? I'm just trying to find out why a bunch of grunts are falling from the sky into our laps, honey. Well, someone sank a naval cargo ship off the coast. Then the entire archipelago of Auroa went dark. Now, we were sent here to figure out what happened. Next thing we know, our choppers were taken down. Almost half of my soldiers are dead. Best we can tell, some kind of military takeover. Sentinel. Military contractors, they put this place under martial law, using the old boot in the neck technique to enforce it. Skeltec is still making all the high-tech stuff they always make. Except maybe now they're making more weapons. Not exactly the libertarian utopia Jay Skell advertised. Where can I find Jay Skell? Ah, the head of Skeltec himself. We haven't seen him, but his drones are keeping an eye on his islands. So you think he's still a part of this? We're just not sure why. All right. Well, I'll put figuring it out on my to-do list. For now, can I see our wounded? Yeah. One of your guys needs to rest, but he won't shut up. Calm him down, yeah? And then come find me. I'll give you the guided tour. طيب هلا حيكون في online players طبعا مثل ما انا شايف. في عالم كتير الاونلاين ولا ايش هذا اسماء Crazy Man okay هدول لا مش online. Open objective. Open objective. طيب نستكشف المكان شوي. Before my dad died, he gave me a watch. I can't find it anywhere. I'm starting to think I left it back on the farm. Well, that's not good. I was wondering, you know the jungle so well, do you know how I could get home without running into a sentinel patrol? You really should talk to Schultz before heading out. Anyone traipsing through the woods who doesn't know how to cover their tracks is a liability to all of us. You're right. Yeah, that makes sense. Look, بيدخنوا من دون here's what I can do. سجاير If I وبيشربوا end من up دون out that way كاسات. on a supply run or something, I'll drop in to see if I can find it. You do that? Oh, you're the best. Ah, it's okay. اه I انت know how اللي much your ضيعت dad meant to you. الساعة. انا مفكر هي الثانية. طيب شوف شو قصته هذا المتسطح على السرير. Oh. Hey. How are you, man? Nomad. Who's left? Who made it? Hey, you just relax, pal. I'm doing what I can. You damn superhero. Here. Here's another superpower. I can't find Midas. But Weaver... Hey, just relax, pal. We'll take care of it, all right? And the Wasp. Yeah. And with the comms blackout, I can't reach the ship. But I'll talk to Matt Schultz, the big guy. He might have a boat I can use. Don't you worry. I'll come back with some help. Go. تمام يا شباب، هذا ال objective كمان completed، ونحن ان شاء الله حنكمل مقاطع تانية. هي حتكون ال part 1، وان شاء الله بنزلكم ال part 2 قريبا للعبة. وطبعا بشكركم على المشاهدة، وان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالمقطع. ومثل ما خبرتكم لا تنسوا الاشتراك والدعم القناة وال like لو عندكم اي شيء حطوه بال comment، وبال description بتلاقوا حساباتي بالتويتر وبمواقع الثانية تقدروا تتواصلوا معي. وحياكم الله وشكرا على المتابعة. سلام. You're right.